مشيت عمت انا والصديقه ديالي في بحر اللي كتخلص الفلوس باش تدخل ليه، وهذا الشيء اللي طرا بالضبط. واخيرا وصلنا، كانت طريق طويله بزاف. Yeah, almost like 1 hour and a half. Yeah. Long way. The beach is there. Yeah, it's right there. البحر راه en face الصاد، كل حاجه الصاد. جينا نخلصوا، الثمن هو هذا 15000 اللي هي شي 8 دراهم. 30. شي 20 درهم بجوج بينا ثمن الدخول. Okay. Thank you. صافي، من بعد ما كتخلص الصاد غادي ندخلوا دابا للبحر، وعندهم حتى الطواليطات الصاد. دابا الثمن اللي خلصنا به كتدخل حتى الطواليط، كتستعمل اللي بغيت، بحر VIP الصاد، وكاين حتى ال shower الصاد، الدوش. Yeah, let's go. غادي نمشيو دابا الصاد للبحر نعوم ونضربوا ليها احسن عومه. دايرين هاد اللعيبه الصاد ديال القروده، عندهم هنا قروده صعاب. قال لك الصاد you have to care about your phone and everything, yeah? Yes. Dangerous. جبت لكم ال plan ديال 1 xBet. الا بغيتو تربحوا 130 دولار، ما عليكم غير تخدموا code promo ديالي اللي هو بالرجوله 48. ال lien و code promo غتلقاوه في اول commentaire. كلشي يدخل لاول commentaire وخدموا code promo ديالي باش تربحوا 1300 درهم مغربي. شوف الدخله كي دايره الصاد، ما يمكنش، واو، ما يمكنش. الدخله ديال البحر هربانه الصاد. ركزوا لي، ركزوا لي مزيان على الدخله ديال البحر. شوف الدخله ديال البحر كي دايره، ما يمكنش الصاد، الهربه في وسط الجبال، واو. والله انت هادشي هربان ديال بصح. تخيل معايا ب 20 درهم دخلنا بجوج بينا، ما كاملاش 20 درهم ثمن الدخول لهذا البحر. شوف الدخله كي دايره، يا سلام. ركزوا لي على الدخله ديال البحر بين الجبال. Careful. Yeah. From here. خاصنا نحيدو الصنادل والصاد، ضروري عاد ندخلوا للبحر حفاظا على النظافه ديال البحر. We go this side. غادي نمشيو شي بلاصه لهيها خاويه حدا البحر، بالرجوله بحر واعر بزاف، واو. You want to buy like this or we sitting? اها. Maybe it's right there. From there. Yeah. We take it and we go there, okay. غادي ناخذوا واحد اللعيبه على من نجلسوا ونمشيو. 80 aja nggak bisa kurang. Sekarang apa apa mahal. دابا الصاد راه كتشطر معها على الثمن، قالت لها شي ثمن خيالي، 70 70، بحال قلت شي 40 درهم. Okay, you want? Yeah, for us we're sitting. Okay, take it. Which color? I don't know. Maybe this one. This one, yeah. صراحة عجبني هذا البحر بزاف، ما يمكنش شحال واعر وشحال ديال البشر فيه. صراحة انا باغي نمشي شي بلاصة خاوية لهيها، كيعجبني البلايص الخاويين، عزاز عليا البلايص الخاويين. صراحة هاد السيدة دريويشة بالرجل، دريويشة ديال بصح. You want to sit? There. There. Okay. Here, a lot of people here. Yeah. Right, it's good. I really want to sit here. Oh my God, here. Maybe there, there. There. Okay. Yeah. نمشيو ليها، بغيت شي بلاصة خاوية. اختارينا هاد البلاصة هنا فين غادي نريحو، غادي نحطو الصندالة واللعيبات. هنايا عندنا كلشي اللي غادي نحتاجو. Okay. Okay. Why the banana? Banana on the beach. Yeah, banana. جبنا معنا البنانا الصح، خصنا نجيبو الدلاع. But yeah, it's fine. نحشيو هادي حيت هنايا راه فيها كاع اللعيبات ديالي، الا مشات هاديك مشيت انا، كلشي عندي تما الساط. الا مشات هاد اللعيبه هادي مشيت انا، ما بقى والو. Yeah. What is the name of this beach? Padang Padang. Huh? Padang Padang. Padang Padang. Yeah. Padang Padang in Uluwatu. يبغى يجي له Padang Padang. Padang Padang Beach. Yeah. ها هو الصاد. داكشي ماضي، بنانا، برجر، اللعيبات. دابا غادي ندخلوا نعوموا، اللحظه اللي مشحال هادي وحنا كنستناوها. Be careful, it's maybe like Croc. a coral. Yeah. الا بغيتوا الجزء الثاني خليوها لي في الكومونتيرات، قولوا لي بغينا الجزء الثاني، واليوم غادي نلوحوا لكم. خليوا لي في الكومونتيرات بغينا الجزء الثاني.